السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرة صحتكم؟ مزيان. ايوا اليوم غندير معكم زعلوك بالدنجال مشوي. ها هو الدنجال شويتو، درتو في الفران، غسلتو، مسحتو من الماء وخشيتو في الفران تشوى. ها هو. ها هو نقيتو، ماشي مشكل واخا تبقى فيه شوية الكحوليه. دابا غادي نقطعو. ها هو قطعتو. بعدا نصايب ليه الشرموله ديالو، نكمل معاكم. ها هي الشرموله ديال الزعلوك. هي الشرموله ديال الزعلوك فيها جوج مطيشات محكوكين، قزبر معدنوس، الثومه، التحميره السودانية، قزبر، كارم، الملحة. صافي هادشي اللي فيها. دابا غادي نقليها شوية ومن بعد غادي ندير فيها الدنجال. ها هو وجد الدنجال.